Now we will discuss the local delivery vehicles. The limitations of the mouth rinsing and irrigation have prompted the research for the development of alternative delivery systems. So, advances in delivery technology have resulted in the controlled release of drugs. اللوكال ديليفري فييكلز أو سيستم معناها إنه إحنا نستهدف أماكن جدا عميقة غير قابلة للوصول إلها من خلال بس الماوث رنسينج. مثلا بيرودنتال بوكيت عمقه 7 أو 8 ملم من غير الممكن الوصول إلى بس من خلال الماوث رنسينج، لأن التشوز أساسا حتكون مغلقة بالمنطقة. فظهر هذا الكونسبت المبدأ اللي يقول إنه أنا أسوي controlled release of the drugs in localized area of infection. So the requirement for treating the periodontal disease include a means يعني وسيلة معناها for targeting an antimicrobial to infection sites and sustaining its localized concentration. يعني أنا أوصل الانتيميكروبيال agent للإنفكشن سايت وأحافظ على الإفكت مالته لفترات طويلة حتى يكون قادر على إنه يحصل لي نتيجة بالعلاج بس بدون ما يطلع بيه side effects. فمن أنواع السب جنجيفال ديليفري الإريجيشن من خلال simple syringe, wash bottles أو electronic devices. store release vehicles مثلا حنشوف صورها هسه hollow fibers أو acrylic أو cellulose acetate أو fibers أو lipid gels. حتشوفون حنذكر هواية الجل والليبيد جل لأنه هذول كنا شايفين الجل. الليبيد جل هو يكون أثخن وأثقل من عنده، من حتحطهم تحقنهم ديب بالبريدنتال بوكيت ما راح يطلعون مثل المي لأنه هو سوائل ثقيلة مو سائل خفيف مثل المي وحيطلع بسهولة. شوفوا هو هذا نحكي عنه، هذا الفايبر دي يدخلوه deep in the periodontal pocket. لاحظوا شو وقت دي يدخله ودي يستخدمه. دا تشوفون اللثة شلونها ما عندي لا بلاك ولا كالكولاس واضح، واني عالجت واستخدمت الماوث رينس وسويت كل اللي اقدر اسويه، بس عندي فتشي كلش عميق سب جنجيفالي واكو حالات معينة اني ما اقدر افوت سيرجيكالي. ممكن مثلا البيشنت عنده سكر uncontrolled، ممكن البيشنت نفسه متخوف من السيرجري، اتليست اقدر اوصل للاماكن العميقة هذه. شوفوا شلون دخله. هذا فايبر يحتوي على التتراسايكلين، ممكن يبقى 10 أيام بهالمنطقة هذه وما يسوي أي irritation للسوفت تشو. بعد دخله بعمق والمنطقة مغلقة، لا فتحنا ولا سوينا شي. شوفوا الفرق. هاي فايبر تحتوي على التتراسايكلين، والتتراسايكلين كلش فعال بالبرودنتال بوكيتس ويقتل البكتيريا فعلا. من أنواع أخرى هذا سرنج دا يحقن بيها جل سيستم يحتوي على الدوكسيسايكلين اللي هو اسمه الآخر أو التجاري الأتريدوكس. لاحظوا شلون دا يحقن، تشوفون هاي المادة دا تطلع ليبيد لايك جل أو جل سيستم، ممكن يحقن من المنطقة هذه ويبقى أيام متعددة. هذا ايش سوينا احنا؟ local delivery system، سويت ديليفري لهالمنطقة هذه locally، بحيث انه اني باقي الاسنان لا عرضتهم للسايد افكتس مال سيستميك دراجز او بقيت انه اني ابقى انطي كلورهكسيدين كماوث ووش وخلاص. وممكن حتى الكلورهكسيدين سووه بهالطريقة. هاي اسمها البريود شيب، تجي شريحة صغيرة هالقدوتها معقمة، هاي عبارة عن شريحة مثل الجيلاتين صايرة تدخل بالبريدنتال بوكيت. هاي مكونة من كلورهكسيدين مثل ما تشوفون هنا. هاي المنطقة المفتوحة لاحظ من نحطها للبيشنت، مو البيشنت بعد عنده كوما كالكولاس وبعد عنده بليدنج وتعال والله حط له انتيبيوتيك موضعي. اذا البيشنت ما متخلص اني من كل الاسباب مال المرض والالتهاب الفعلي مستحيل حتكون هاي الامور فعالة. هذا سيستم اخر اسمه الهولو فايبرز، هذا تيوب فينستريتد يعني مثقب بهالطريقة هذه، من خلاله يمشي السائل او الجل اللي يحتوي على الانتيبيوتيك اللي انا احتاجه اخليه بالمنطقة. طبعا هذا الابليكيشن مالته اصعب. طريقة اخرى اللي هي اسمها هذا الووتر جيت. الووتر جيت ممكن حتى استخدام الووتر العادي كأنه هو ووتر فلوسينج، دا يدفع لك الاشياء اللي بين الاسنان واقفة. بس هذا تنتبهوا ما توصفوه لكل مريض،
ليش؟ لأنه بيفد مخاطر شوية. إذا البيشنت استخدمه interdentally ولحبي هواية ممكن يسوي injury للسوفت تشو، ممكن يسوي injury وتراما للانتردنتال بابيلا. الشغلة الأخرى إنه إذا استخدمه ودفع apically ممكن يدفع مثلا particles من الكالكولاس إذا باقي أو أي شيء بكتيريا باقية، إذا يدفعها more apically ممكن يسوي لي abscess. فلازم أفهم البيشنت شلون يستخدمها بصورة معتدلة. The requirements of the local drug delivery system. أنا شلون أقدر أستخدم agent أو شنو هذا السيستم اللي أسويه local delivery مثل اللي هسه شفناهم مثل المايكرو البريوتشيب والتتراسايكلين fibers. Sustained release of the antimicrobial agent. Sustained release يعني يبقى ينطي الفعالية مال الانتيميكروبيال agent على أيام متواصلة. It should reach the entire area that is affected by the disease. It should remain in high concentration for a proper period of time. يعني يكون يطلق الفعالية مالته بصورة متواصلة، يوصل لكل المنطقة المتأثرة ويحافظ على high concentration لفترة معقولة. And it can bend to the tooth surface and then slowly released so that it cannot be affected by dilution or washing action of the gingival crevicular fluid. يعني يلتصق، يقول لك أريده بالتو سيرفيس وراها يطلق الفعالية مالته بصورة متواصلة، بحيث إنه مو إنه يلتصق بس باللثة الخارجية بحيث ممكن إنه يتخفف بالسلايفا أو الجنجيفال كيفيكولار فلويد. And finally it should not be toxic or irritant to the subgingival area. أكيد أنا ما أحط منطقة حتأذي الأنسجة الطبيعية مالتي، ما أحط لها أنتي مايكروبيال أيجنت قد يكون حارق لهاي الأنسجة، وإنما لازم يكون non toxic و non irritant. الانتيبيوتكس اللي ممكن تمر علينا واستخدامها بالتريتمنت of the periodontal diseases. احنا ليش مو كل واحد يجينا نروح ننطيه انتيبيوتيك رأسا ونعوفه؟ لو كان الانتيبيوتيك وحده فعال الناس هواي ياخذون انتيبيوتيك، خاصة احنا خلينا نقول بالعراق، خلينا نكون واقعيين. هواي ناس ممكن يشترون الانتيبيوتيك من الصيدلية ويستخدموه ممكن لأي انفكشن بجسمه. لو كان فعال وحده السيستميك انتيبيوتيك كان ما صار عندنا اي periodontal problems ولا اي periodontal abscess. المشكلة لازم تتعالج لوكالي بالأورال كافيتي أول مرة، بعدين في حالات خاصة نلجأ للسيستميك أنتيبيوتيك. إضافة إلى هذا الاستخدام المفرط والخاطئ للأنتيبيوتيك سوى عندنا ريزيستنس، صارت الأنتيبيوتكس غير فعالة، وهاي مشكلة جدا عظيمة. يعني إذا البشرية وصلت إلى نقطة ماكو أي أنتيبيوتيك فعال، حتقوم أي بكتيريا حتى لو بكتيريا مو جدا قوية حتكون قادرة على أنه تسوي سيفير انفكشنز عندنا. فهذا الشيء لازم احنا ما نلجأ له للسيستميك انتيبيوتيك بكل بساطة. من المصطلحات اللي ممكن تمر علينا chemotherapeutic agents، هي general term refers to the ability of active chemical substance to provide therapeutic clinical benefits. therapeutic يعني علاجي، يعني مادة كيميائية علاجية، فهي general term. الانتيميكروبيال هي chemotherapeutic agents that reduce the amount of bacteria present by specific or non-specific mechanisms. بينما الانتيبيوتكس هي نوع من الانتيميكروبيال produced by microorganisms that have the capacity to kill other microorganisms or inhibit their growth that they could be specific or broad spectrum. يعني الانتيميكروبيالز بصورة عامة حتكون مصطلح أوسع. الميكروبس تشمل لك البكتيريا، الفيروسات، الفنجاي. الانتيبيوتكس لا، هي نوع من الانتيميكروبيال ايجنتس. زين، نيجي هسه لموضوعنا المهم اللي هي systemic versus local. ايش وقت اني الجأ للسيستميك انتيبيوتكس يعني الحبوب الانتيبيوتكس، وايش وقت افكر باللوكال ايجنتس. اللوكال مثل الماوث ووش، او ممكن اللي استخدمناها اللوكال ديليفري سميناها سيستم مثل البريوتشيب او التتراسايكلين او الاتريدوكس. The specific indications for systemic antibiotic therapy. ايش وقت تستخدم السيستميك؟ تلجأ له as an adjunctive treatment for localized juvenile periodontitis and rapidly progressive periodontitis. اللوكاليزد juvenile periodontitis والرابيدلي progressive يعني هي الأنواع من الأجريسيف periodontitis، لأن الأجريسيف البكتيريا اللي بيه جدا قوية، وأكو عوامل أخرى تخلي العوامل المناعة مال البيشنت هذا ضعيفة، ممكن تروح. إضافة ولاحظ إيش قايلين إحنا adjunctive treatment، يعني مو بس تروح تنطي للبيشنت والله بس سيستميك وعوفة، سيستميك ولوكال يحتاج. In cases of ulcerative necrotizing periodontitis
or in refractory cases of adult periodontitis. refractory cases يعني الحالات اللي مدى ينجح بها العلاج التام بالبيرودونتايتس ترجع مرة ثانية. هذا يدل على أنه البكتيريا متغلغلة هواية بالسوفت تشو. إحنا السوفت تشو ما نقدر كوتا نستقطعه أو نشيله، فنحاول نستخدم السيستميك أنتيبيوتيك على أمل أنه يوصل للبكتيريا اللي متغلغلة خلال السوفت تشو as prophylactic measures in medically compromised patients. يعني مثلا أنا إذا patient محتاجة أنه ضروري أفتح له periodontal surgery وهو عنده فد medical problem تخليه more susceptible to infection، مثل مريض السكري عنده قابلية أنه يصير عنده عدوى أو infection بصورة أعلى، ممكن أستخدم الأنتيبيوتيك بري أوبراتيف قبل السيرجري البيرودنتال سيرجري مالتي حتى أحميه، يسموها بروفيلاكتيك يعني وقائية، أحميه ليكون عنده infection بعد العملية. The advantages هسه of the systemic application: First, eliminating the pathogens from the periodontal lesions and from the oral cavity، لأنه هو حيوصل إلى مناطق جدا واسعة باعتباره systemic. Prophylactic benefits and reduce the risk of reinfection of the periodontal infection sites. Broad spectrum of activity يعني واسع الفعالية، حيوصل إلى مناطق كلش هواية. نجي حنشوف disadvantages مال systemic use of antibiotics. اكو سايد افكتس. من ضمن السايد افكتس هذه يجوز اكو شخص عنده تحسس لماده معينه من الانتيبيوتيك هذا، او اي سايد افكت اخر ممكن احنا نقراه ضمن الادويه. الشغله اللي جدا مهمه البكتيريال ريزيستنس يعني شخص اذا جسمه تعود على هالانتيبيوتيك هذا، البكتيريا هاي طلعت لها اجيال مقاومه للانتيبيوتيك هذا، خلاص ما حيكون اي فائده من اعطائنا هذا النوع للبيشنت. The possible elimination of the non-pathogenic bacteria، بما أنه هو broad spectrum يشتغل على نطاق واسع، ممكن يعني يتخلص حتى من البكتيريا النافعة بأجسامنا. Low concentration within the tissues، بما أنه هو systemic الكونستريشن مالته حيكون أقل من اللوكال، فالlow concentration within the tissues that are suffering from the infection. requires good patient compliance يعني التعاون مع البيشنت وياك ويكون يفهم التعليمات. يعني مثلا من تقول تاخذ لي فلاجيل 3 مرات باليوم ينفذها 3 مرات فعليا، مو ياخذ له مرة ومرتين وثاني يوم يرجع ياخذها بس مرة واحدة. بهالطريقة هذه خربط كل السكجول مالتنا. interaction with other medications، ممكن البيشنت مالتك دا ياخذ أدوية مضادة يعني تتفاعل بصورة متضادة مع بعضها ويا السيستميك انتيبيوتيك اللي انطيناه احنا. allergic reactions، هواي ناس عندهم حساسية من البنسلين الاموكسيسيلين. super infection of opportunistic bacteria، إذا احنا قتلنا كل أنواع البكتيريا الضارة والنافعة ممكن opportunistic bacteria تستغل الموضوع ويصير بها super infection. high doses of the antimicrobial are administered to the whole body، احنا انطينا high doses للجسم كله واحنا ما محتاجين، عندنا منطقة infection بس بالأورال كافيتي. زين، الادفانتجز هسه مال اللوكال ادمنستريشن. لوكال يعني استخدمت انت هاي الشيب اللي هسه شفناها او استخدمت بس ماوث ووش. lower dose of the antimicrobials are administered. lower dose يعني ما اضطريت الجسم كله والمعدة وغيرها يمر عليه الانتيبيوتيك هذا، لا، فالدوز مالتي حتكون اقل. high local concentration of the drugs، لأنه الدراج حيستهدف التشو نفسه، ما راح يروح يفتر بكل البلاد وبكل التشوز ويصير concentration مالته أقل. minimal or no side effects. administration is not dependent on the patient compliance، يعني أنا من حاجة أحط له بالبوكيت مالته بريود شيب، ما لي علاقة بعد، ماكو داعي أقول للبيشنت والله أخذ لي حباية كل 12 ساعة لو أخذ لها كل 8 ساعات. أنا حطيت الدواء اللي أريده دخلته للبريودنتال بوكيت وأنا متأكد إنه هو حيشتغل لمدة 10 أيام. the placement is site specific، يعني أنا هسه مثل ما شفنا بديك الصورة اللي طرحناها قبل شوية شلون انه احنا حقنا الجل اللي محتوي على مثلا تتراسايكلين او الاتريدوكس بالمنطقة اللي انا اريدها، المنطقة اللي بيها المشكلة، فهذا يسموه site specific. when the matrix يعني الفييكل نفسها biodegrades to release the drug the antimicrobial sustain its localized concentration of effective levels for sufficient time. يعني من هاي المواد الجل او الشيب اللي خليناها بالتشو تتحلل تدريجيا وتطلق المادة الفعالة اللي بيها، معناتها بقينا محافظين على الكونستريشن لفترة جدا مناسبة. الديسادفانتج مال local delivery system
narrow limited spectrum of efficiency, possible reinfection of the non-treated sites. في بعض الأحيان أكو sites إحنا ما شفناها بها infection، هيطلع لنا بعدين بها infection إحنا ما شفناها أول مرة. The placement can be time consuming، أكيد تحتاج جهد أكثر من الطبيب المعالج نفسه ووقت أكثر. The extent to which the drug penetrates the connective tissue can be less predictable than the systemic route. دائما السوفت تشوز يسموها unpredictable، يعني behavior مال السوفت تشو ما مضمون 100%، ما نعرف احنا exactly شقد حيخترق الدراج بالنسبة للكونكتيف تشو. هاي الديسادفانتجز والادفانتجز مال اللوكال والسيستميك كلش يركزون عليها، وحتى هذه الانديكيشن اوف ذا سيستميك antibiotic therapy من الاشياء اللي جدا مهم انه تعرفوها بالنظري وبالعملي ايضا. زين، من انواع الانتيبيوتكس ممكن تمر عليكم بالبرودنتال ديزيز تريتمنت، مثلا التتراسايكلين هو الميكانيزم اوف اكشن مالته هو بكتيريوستاتيك انتي ميكروبيال ايجنت، وعنده broad spectrum of activity, so it can be effective against spirochetes, many anaerobic facultative bacteria. إضافة إلى هذا الشغلة اللي تخليه effective بالتريتمنت of periodontal disease ما عدا البكتيريوستاتيك effect مالته هي inhibition of collagenase. هاي تركزون عليها، inhibition of collagenase. collagenase هي إحدى الأنزيمات والعوامل اللي تطرحها البكتيريا بالأنسجة عن مود حل الكولاجين. من يصير تحلل بالكولاجين ده يصير destruction، ده يتفسخ النسيج مالتنا. فإحنا إذا هذا الدواء تدخل بالموضوع قلل من الفعالية مع الكولاجينيز، حنحافظ على الكولاجين الموجود بالتشو. anti inflammatory action، يقلل من الانفلاميشن يكون ظاهر بالأنسجة. enhancement of the fibroblast attachment، الفايبروبلاست هاي الخلية the fibroblast attachment هي جدا فعالة بproduction of different types of tissues in the periodontium، يعني fibroblast تنتج لك أغلب أنواع الفايبرز والكولاجين موجود بالمنطقة، فهذا الدواء يساعدها إنه يسوي attachment على الروت نفسه. inhibition of bone resorption and it could help in even bone regeneration. high drug concentration to be delivered into the pocket, concentration in the gingival sulcus 2 to 10 times than that in serum. شافوا ان تتراسايكلين حتى بدنا نعطيه احنا سيستميك، الكونسنتريشن مالته يطلع عالي كلش بالجنجيفال سلكس، يوصل للجنجيفال سلكس بصورة وبتركيز جدا حلو، فحيفيدني بالعلاج. من الحالات ممكن انه نستخدم بيها التتراسايكلين هي localized aggressive periodontitis والrefractory periodontitis، لأنه يكون فعال ضد بكتيريا ال AA اللي هي الأجريجاتيباكتر أكتينومايستيم كوميتنس، فبالتالي حيكون قادر على انه يوقف الفعالية مال الأجريسيف periodontitis. ممكن ننطيه على مدار أسبوعين as an adjunct كمساعد للنون سيرجيكال أو السيرجيكال مانجمنت. النون سيرجيكال معناها السكيلينج والروت بليننج، والسيرجيكال مانجمنت لازم يبدأ بالسكيلينج ويتبعها بعدين نفتح فلاب ونخلص المنطقة من الانفلاميشن. Sometimes it can be recommended to continue using tetracycline 1 week after obtaining negative culture of AA to minimize the chance of recolonization. هو احنا ذكرنا هسه انه هو فعال ضد بكتيريا ال AA. في بعض الأحيان ينصحون إنه نستمر أسبوع آخر حتى ورا ما يطلع عندنا وجود ال AA معدوم، حتى نضمن إنه ماكو أي بقايا من عندها ممكن ترجع تستوطن بالتشو. الدوكسيسايكلين اللي اسمه الآخر بيريوستات can be used as an adjunct in scaling and root planing، وحتى ممكن استخدامه للريفراكتوري periodontitis. هنا الميكانيزم اوف اكشن مالته مميزة، اسمها الهوست موديوليشن. هوست موديوليشن التتراسايكلين على ما نشتغل على البكتيريا، اشتغل على البكتيريا نفسها، قام يقتلها الاي اي وساعد وياها انه الفايبروبلاست ساعد انه يسوي اتاتشمنت للروت. هنا الدوكسيسايكلين دي يشتغل على الهوست اللي هو احنا، يقوينا أكثر ضد البكتيريا. So refers to the concept of modulating the host response to the presence of bacteria with methods such as inhibiting the collagen destruction enzymes. So this regimen creates no bacterial resistance. بما إنه الدوكسيسايكلين ده يشتغل إنه يقوينا الهوست ويخلينا إحنا نقاوم الكولاجين ديستركشن وفعالية الكولاجينيز، فبالتالي شفنا انه ما يصير وياه بكتيريال ريزيستنس. هاي من الادفانتجز مالته، ما بي بكتيريال ريزيستنس. These drugs are also available for local delivery
For example, tetracycline could be incorporated into slow release devices for the adjunctive local treatment after scaling and route planning. يعني ممكن التتراسايكلين نستخدمه كجل أو تشيب ينحط بالمنطقة اللي صار بيها بوكيت أو ورا الروت بلينج منكملة، أو ممكن حتى اوينتمنت أو بصيغة جل حتى تعزز لنا من الهيلينج اللي يصير بعد البروسيجرات. المترونيدازول الأخير، مترونيدازول هو فلاجيل، اسمه التجاري الفلاجيل. Antibacterial activity against the anaerobic cocci والجرام نيجاتيف وجرام بوزيتيف بيسلي، بس هو معروف عنه انه هو ضد كلش الانايروبيك كوكاي. من حيدخل ويتفاعل ويا البكتيريال سيل حيدمر الدي ان اي السينثيسيس مالته، فبالتالي هو بكتيريسايدال. هنا المترونيدازول كلش effective against the Porphyromonas gingivalis. ذكرنا التتراسايكلين كان effective كلش against ال AA. المترونيدازول كلش قوي ضد Porphyromonas gingivalis. الدوز مالته تقريبا 200 ملغرام 3 مرات يوميا، ممكن استخدامه إلى حد 5 أيام، وإضافة إلى هذا ممكن استخدامه في حالات أخرى in combination with الأموكسيسيلين لمدة أسبوع. من الحالات اللي يعالجها هي الأدفانس الألسراتيف جنجيفايتس والأدفانس والريفراكتوري بيريدونتايتس. It can be combined with the amoxicillin. هاي جدا مهمة. أكو combination therapy أو treatment in the treatment of refractory localized aggressive periodontitis. نقوم ناخذ الادفانتجز مال الاموكسيسيلين ومال الفلاجيل، وهواي اطباء اسنان اكيد سامعين انتو انه يقول لك اخذ اموكسيسيلين وفلاجيل، اثنيناتهم يستخدموها ويا الابسس حتى يقتل كل انواع البكتيريا، يصير فد عنده سبكترم جدا عالي، ينطيهم على مدى اسبوع 3 مرات يوميا. So it can be combined with amoxicillin in the treatment of refractory aggressive periodontitis in a 7-day course 250 ملغرام of each 3 times a day. Combined with further subgingival debridement، يعني أنا مو أنطيهم وحدهم وأنا عايف المنطقة مليانة انفكشن من البكتيريا، لازم أروح أتدخل بإيدي أشيل هاي البكتيريا الموجودة والكالكولاس والبلاك وأنطي ويا هذا الcombination therapy. So this combination can be used for the treatment of periodontal abscess. And even some studies suggest that 2 application of 25% of the metronidazole gel 1 week apart are effective for the conventional non-surgical management in reducing the pocket depth and bleeding. يعني اكو حتى من المترونيدازول اللي هو الفلاجيل اكو صيغة خاصة local delivery system بصيغة جل. هذا الجل هذا ممكن تحطه انت لمدة اسبوع كامل يكون فعال inside the periodontal pocket حتى نحافظ عليه ونقلل من البليدنج ونقلل من العمق مالته. خلصت محاضرتنا لليوم، أتمنى تكونوا استفاديتوا من عندها. جدا مهم قراءتها وفهمها بالتفاصيل مهمة، لأنه بيها هواي حالات وكيسات تحتاجوها انتو بالكلينيك ونحتاج انه نفهمها. ركزنا هالسنة هذه على الأمور اللي كلش تخصنا بالتطبيق العملي والعلمي. أتمنى من عندكم تكون معلومة وصلت لكم، وأتمنى لكم الموفقية والنجاح الدائم إن شاء الله.